هاد البنية بنت مثالية في عيون الناس، مؤدبة وهادئة، ولكن وراء هاد القناع كاين عقل قاتل محترف كيخطط للقتل بلا اي احساس بالذنب. بقاو معايا تشوفوا القصه ديال هاد الطفله ذات 9 سنوات اللي ارتكبت جرائم خياليه وخرجت منها كيف الشعره من العجينه. وما تنساوش ديروا لي لايك الفيديو وتخليوا لي الراي ديالكم في هاد الفضائح اللي دارت هاد البنيه. القصه ديالنا كتبدا بطفله عندها 9 سنين سميتها ايما، جالسه كتشوف من الشرجم قطه كتعرق قدام عينيها في النافوره ديال دارهم. ما حست لا بشفقه ولا رحمه من ناحيه هاد القطه. بكل هدوء كتدوز الخاميه وكتلبس لباس المدرسه ديالها وكتخرج. ايما عايشه غير بوحدها مع باها ديفيد، حيت الام ديالها ميته وهو مسكين اللي رباها بوحدو، ما عاودش مازال تزوج من وراء الام ديالها. ايما معروفه في المدرسه ديالها بانها بنت شطوره مؤدبه وكتسمع الكلام، ولكن في الحقيقه ما عندهاش مشاعر وما كتاثر بحتى حاجه. الله يحفظ السلامه. كتفطر ايما مع باها وكتقول له باللي باغيه تربح جائزه التلميذ المثالي في المدرسه. في وسط الهضره كتدخل انجيلا اخت ديفيد العامه ديال ايما وكتقول له باللي لقات مربيه جديده باش تهلا في ايما حيت هو خصو يخدم. وكنعرفوا باللي المربيه اللي كانت قبل تعرضت لحادث خطير وما بقاتش قادره تخدم مره اخرى. كتقول لهم ايما باللي كاينه واحد القطه في النافوره ميته وكتقترح عليهم يتخلصوا من الجثه ديالها. وفعلا كيمشي ديفيد وكيخرج القطه من الماء، وايما كتفرج فيه بوجه بارد بدون تعبير. في المدرسه كتدخل نحله كبيره وكتخوف التلاميذ كاملين وكيهربوا، الا ايما سبحان الله العظيم كتجيب كاس وكتشد النحله وكتخرجها من الشرجم بكل هدوء. في هذا الوقت ديفيد كيدير مقابله مع المربيه الجديده اللي سميتها كلوي، كيتاكد من هويتها وكيبان باللي معجب بالسيره المهنيه ديالها وكيعينها تكون مربيه لبنته، وكيبان باللي كلوي معجبه بزاف بديفيد. في المدرسه كاينه واحد التلميذه سميتها كاتي، كانت كتلعب وفجاه خرجت ايما بالغلط وكطيح، وايما كتبان حنينه قدام الاستاذه وكتعاونها غير باش تبان مثاليه حيت باغيه الجائزه. كنرجعوا الليل، ايما كتبقى كتمرن قدام المرايه كيفاش تبتسم مزيان ملي تربح الجائزه. في نهار تسليم الجائزه للمرشحين ديفيد كيلبس بنته كسيوه زوينه وكيقاد ليها التسريحه ديال الشعر ديالها وكيهزها بالطوموبيل باش يديها للمدرسه. كيتجمعوا كاع الاباء وجالسين في الكراسه كيتفرجوا في مراسم تسليم الجائزه. ولكن المفاجاه، الاستاذه كتنادي على اسم الفائز بالجائزه للطالب المثالي، وهذا الطالب سميتو مايلو وكتعطيه جائزه التلميذ المثالي. ايما كتكون محبطه وكانت متوقعه لحد اليقين باللي هي اللي غادا تربح. من بعد ديفيد كيكلم بنته بخصوص مايلو اللي خدا الجائزه، وكتقول له ايما باللي هي الوحيده اللي كتستحق هذه الجائزه وكتسب مايلو غير في خاطرها بطبيعه الحال ماشي قدام با. كتستغل الفرصه ملي لقات الوالدين مشغولين وكيتكلموا مع بعضهم، وكتشد ايما مايلو وكتقول له يلا نمشيو لواحد الجبل قريب من المدرسه. غادي يمشي معها الصقع وغادي يطلعوا بجوج لهاد الجبل وغادي يقول لها بلي راه باغي يرجع. ولكن ايما كتقرب ليه وكتدفعو من الفوق كيطيح وكيغرق مسكين. كترجع ايما للمدرسه وكيسولوها على مايلو، كتكذب عليهم وكتقول بلي راه ما عرفاش فين مشى. فجاه كيغوتوا شي بنات وكيجريو الناس باش يشوفوا شنو وقع، وكيلقاو الجثه ديال مايلو في الماء. غادي يهزوا باه ويخرجوا من الماء وهو مرعوب. باه كيدخل في حاله هستيريه وكيحاول ينقذو بتنفس اصطناعي وكيضغط على صدره، ولكن الوقت فات، ما عنده مازال ما يدير ليه مسكين حيتاش توفى. لغد ليه ايما كتفطر مع باها وكيهضر معاها على موت مايلو. قال ليها باش تتحسي من بعد الموت ديال مايلو. ايما باين عليها من طريقه كلامها باللي ما اثرش فيها نهائيا. من بعد كتدخل كلوي تخدم اول نهار عندهم. في الليل ديفيد ما كانش في الدار. ايما كتشوف كلوي في غرفه باها كتحيد ادويه غاليه وكتسرقهم. ايما كتستغل هاد السر وكتبتزها وكتقول ليها ما غادا نقول با حتى حاجه الا خليتيني ندير داكشي اللي بغيتي. وكتولي ايما تامرها تجيب ليها الايس كريم. كلوي كتشوف فيها وسباتها ولكن كتضطر تسمع ليها. في نهار الجنازه ديال مايلو الكل حزين وديفيد كيعزي الوالدين ديالو. كيعرفوا بلي ميداليه التلميذ المثالي ما كانش مع الجثه. يسحاب اليوم باللي ولدهم غرق، ولكن بداو كيشكوا في شي حاجه ماشي هي هذيك.
هنا ايما بدات كتمثل وكدير راسها بلي تتبكي باش تبان حزينه قدامهم وما يشكوش فيها بلي هي اللي خدات الميداليه وهي اللي قتلت ولدهم. كترجع ايما مع باها ديفيد للدار، وكيكون ديفيد مشطور من تصرفات بنته حيت كيبان عليها رجعت عاديه بدون حزن بحال الا ما وقع والو. هو كيطوي الحوايج وكيحطهم في البلاكار ديال ايما، كتبان الميداليه مخبيه تحت السرين ولكن باها ما كينتبهش ليها. من بعد كيتفرج ديفيد في التصاور نهار الحفله وكيلاحظ بزاف ديال التصاور اللي فيها ايما كتشوف المايلو بنظرات حقد وغضب، وكيبدا يشك في بنته وكيحس بلي شي حاجه وقعات وخلات مايلو يطيح في البحر. كتبان الاستاذه ديال ايما اللي سميتها ميس إليس كتهضر مع محقق الشرطه على قضيه موت مايلو، وكيجيو لدار ديفيد باش يتكلموا معاه في هذه القضيه، وكدير راسها طاحت فوق الفاز ديال الورد وكتجرح راسها باش تقطع الهضره ديالهم على القضيه. ملي كتشوفها إليس مجروحه كتقول المحقق يلا نمشيو دابا حتى من بعد ونعاودو نرجعوا وما يخرجوا زادوا شي حالاتهم. من بعد كيعالج ديفيد الجرح ديال بنته، كيهضر معاها وكيطلب منها تقول الحقيقه واش كانت مع مايلو ولا لا، ولكن ايما كتكذب وكتقول له لا. ديفيد كيقول لبنته باللي الاستاذه قالت ليه باللي راه شافها شي حد كانت مع مايلو قبل ما يموت. كتعصب ايما وكتقول باللي ميس إليس كتكرهها بزاف وراها كذبات عليه. تاني يوم كلوي كتمشي للكراج فين كيخدم ديفيد وكتسولو واش تقدر تدخن هنايا زعما في الكراج، ولكن كيمنعها وكيقول ليها المكان خطير وممكن يوقع انفجار حيت كاينين سوائل قابله للاشتعال. من بعد كتمشي كلوي مع ايما وكتخليها تلعب بسكوتر في الشارع، وهما دايزين كيشوفوا الطوموبيل ديال ميس إليس واقفه قدام دار والدين مايلو وكتكلم مع امو. كلوي كتقول ايما باللي يقدروا يرفعوا عليها قضيه ويتهموها بالقتل، وكتكون كلوي متاكده باللي ايما هي اللي قتلت مايلو عن قصد، ورغم ذلك ايما كدير راسها ما فاهمه والو وما كتاثرش نهائيا بكلامها. ملي كيرجعوا للدار كلوي كتخوف ايما وكتقول ليها الا عرف والدين مايلو الحقيقه غادي يحكموا عليك وغادي يديروا لك الاعدام فوق الكرسي الكهربائي. هنا ايما كتخاف وكتولي تغوت وكتقول ما دارت والو المايلو. من بعد بشويه كلوي كتحماق من تقلب على ايما في الدار وكتلاحظ باللي عش النحل اللي كان في السقف في الكراج اختفى. في هذا الوقت ميس إليس كتكون سايقه طوموبيلتها وكيطلع ليها النحل في وجهها وبسببه كانت غادا دير حادثه. كتكمل السوغان ديالها وكيبان باللي ايما هي اللي حطات عش النحل في طوموبيلتها باش تقتلها. كلوي كتدخل الغرفه ديال ايما وكتلقى الميداليه تحت السرير وكتعلقها في الغرفه ديال ديفيد باش يعرف الحقيقه، ولكن ايما كتدخل بالصدفه للغرفه ديال باها وكتشوف الميداليه وكتحيدها بسرعه قبل ما ينتبه باها وكتخبيها ورا ظهرها. ولكن ديفيد كيشوف هادشي في المرايه وهو في الحمام. كيهز ديفيد بنته للغرفه ديالها وكيواجهها بموضوع موت مايلو، ولكن ايما كتكذب وكتقول مايلو هو اللي عطاها الميداليه ملي كانوا تيلعبوا. كيخرج ديفيد باش يسوق طوموبيلته وكيفكر بوحدو في هاد المصيبه اللي واقع فيها، وفي الطريق كيشوف حادثه وكيعرف ان البوليس والاطفاء حاضرين تما بسبب هاد الحادثه. كيكون داوي مع اختو انجيلا وكيطلب منها تقلب على طبيبه نفسيه لايما. في الليل كينعس بصعوبه وكتجيلو كوابيس على ايما ومايلو وما قدرش ينعس بتاتا. تاني يوم ايما كتهاجم كلوي حيت علقات الميداليه وكتكون معصبه بزاف منها ما كرهاتش صفالة سور بلاص. ديفيد كينزل من الغرفه ديالو كيهز ايما معاه وكيديها لدار والدين مايلو وكترد ايما الميداليه لام مايلو. الام كتستغرب كيفاش كانت عندها هذه الميداليه، ولكن في اخر المطاف كتشكرها حيت رجعتها. من بعد كيعرفوا باللي ميس إليس ماتت في حادثه بالطوموبيل بسبب عش النحل. ايما كتمثل وكتبكي كيف ديما وكتقول كانت الاستاذه ديالها المفضله، ولكن في طريق الرجوع ديفيد كينتبه باللي بنته رجعت عاديه بسرعه ونسات اللي وقع، وكتخطط السيده باش تخرج مع كلوي باش تبدل الجو. يلا شوف معايا نتايا كيفاش دايره هاد الدريه. لكن ديفيد غادي يزيد يتشطن على بنته حيت ماشي طبيعيه. ملي كيوصلوا للدار كيدخل ديفيد للكراج وكيلاحظ باللي العش ديال النحل اختفى، وهنا كيتاكد باللي ايما بنته هي اللي خططات وقتلت ميس إليس. وفي الاخير كتبدا جلسات ايما مع الطبيبه النفسيه مارش، كيتكلموا بزاف ديال الوقت في الجلسه. كدوز مده قصيره ومن بعدها كتقول الدكتوره مارش لديفيد باللي ايما بنت عاديه وطبيعيه بحال اي طفله في سنها،
حيت ايما عرفات كيفاش تمثل عليها وما قالت ليها حتى شي حاجه خايبه تخليها تشك فيها. كتخرج ايما وباها من عند الطبيبه وكيرجعوا للدار، وكيلقى ديفيد كلوي كتشمش برا الدار وشاده التليفون في يديها كتكونيكطو، وكيطلب منها تدخل ترد البال ايما. ملي كتدخل كلوي على ايما كتعصب ايما وكتقول ليها بلي باها كان كيشوف فيها بطريقه شهوانيه وهي كتشمس، وكلوي كتضحك وكتقول ليها بكل استهزاء ايوا غير هني راسك ايما، راه بحال والو شي نهار نكون مرت باك في المستقبل. ايما كتشوف فيها بنظره خطيره وعدوانيه وكتقول ليها تبعد على باها حسن ليها اولا ما غاديش يعجبها الحال. من بعد ايما كتسول باها واش عنده شي احساس تجاه كلوي، وديفيد كيتفاجئ من هذا السؤال الغريب، وايما كتقول له بلي كلوي راه باغي يتزوج به. ولكن ديفيد كان زربان حيت كان عنده موعد كيودع بنته وكيخرج بلا ما يكمل هضره معاها وخلاها. في هذا الوقت كلوي كتكون كتفرج في التلفازه وهي تسمع شي حس، كتقلب على مصدر الصوت، كتقلب على ايما وما كتلقاهاش في الدار. كتلاحظ الظل كيتحرك في الكراج، كتمشي لداك الكراج وكتدخل، وفجاه كيتسد الباب عليها بالساروت من برا. كتحاول تحل الباب وما كتقدرش، وفجأة كتشتعل العافية في الكراج وكتنتشر النار في الأرض بسرعة رهيبة. كلوي تخلعات كتشوف من الشرجم وكتلقى ديك المسخوطة ديال إيما كتشوف فيها بكل برودة. كتقرب من الشرجم وكتحاول تهرس الزاج باش توصل ليها وتضربها، ولكن العافية كتشعل فيها بالزربة، كتحرق كتطيح وكتموت في بلاصتها، وإيما كتفرج فيها ببرود. كيجي ديفيد للدار من بعد ما وصلته الخبر شنو وقع، وكيلقى البوليس والإسعاف وكيقولوا له بلي كلوي ماتت محروقه في حادث. كيمشي بسرعه لبنته كيحضنها وكيطمئن عليها وكيحمد الله بلي هي راه باقا بخير وباقا عايشه. في الليل كيدخل الغرفه ديالها وكيجلس حداها وكيسولها بطريقه وديه واش انت اللي قتلتي مايلو ولا لا، وكيقول لها راه مستعد يساعدها الا كانت هي، ولكن راه خصها تقول ليه الحقيقه باش يقدر يساعدها. هنا كتعترف ايما باللي هي اللي دفعت مايلو من الجبل حيت كان غادي يفضحها على ود الميداليه اللي خدت منه، وكتواعد باها باللي ما غادا تعاود هاد الفعله مره اخرى. كيترعب ديفيد وكيسولها على المربيه اللي كانت قبل كلوي، وكتقول له باللي حتى هي دفعتها في الدروج حيت شدتها واحد النهار بعنف، حيت خاصها تكون حريصه في التعامل معاها، ما خصهاش تعامل معاه بداك الاسلوب. داكشي علاش تهنيت منها. وكتكمل الهضره ببروده وعدوانيه مع باها ملي تسولها شنو دارت مع كلوي، وكتقول ليه حتى كلوي كانت خاصها تموت حيت بغات تولي مرات باها، وانا ما مستعداش حتى شي وحده تدخل لحياتي وتشاركني معاك. داكشي علاش حتى هي صفيت عليا. ديفيد كيتصدم وما بقى عارف شنو غادي يدير في هاد المصيبه، وما قادرش اصلا يصدق بلي بنته قاتله بهذا الاحتراف. ثاني يوم كيتصلوا البوليس وكيطلبوا التحقيق مع ايما، ولكن ديفيد كيكذب عليهم كيقول لهم بلي راه بنتي مريضه ما تقدرش انها دير التحقيق حاليا. كيهز بنته وكيهرب بها لدار اخرى بعيده باش يخلي بنته بعيده على الانظار. غادي يوصلوا وغادي يرحب بهم العساس ديال ديك الفيلا. في الليل كيتصلوا البوليس مره اخرى وكيقولوا ليه بلي حريق الكراج راه كان مدبر وماشي حادث، وما عارفينش شكون اللي دار هادشي. ديفيد كيزيد يترعب وخايف ليه يشدوها، وكيبقى دائما هاز معاه مسدس وكيولي يفكر يحل المشكل بالعنف ماشي بالخطر، حيت بنته كتشكل خطر على المجتمع. ثاني يوم ديفيد غيكون ناعس، مشات عنده ايما وباستو كتسد الشراجم كاملين وكتحل الغاز من البوطه وكتحاول انها تقتل باها. يا سيدي كتحاول انها تهنى من باها، ومن بعد كتمشي وكتجلس حدا البحيره اللي قريبه للدار وكتفرج من بعيد كتسنى امتى يموت باها. ديفيد كيفيق على ريحه الغاز، كينوض بالزربه من فوق السرير، كيسدو بسرعه وكيحش الشراجم بالزربه، وكيشوف بنته واقفه على برا حدا البحيره وكتسناه امتى يموت. كيعرف بلي هي اللي بغات تقتلو. مشى لعندها وسولها علاش درتي هكا بنتي، وكتقول له الا متي عمتها انجيلا غادي ترعاها حيت كتحبها ديال بصح ماشي بحالك انت اللي باغي تهنى مني. كيشد ديفيد يد بنته بكل هدوء وكيدخلها للدار. من بعد غادي يوجد مشروب ديال الكاكاو ليه ولبنته ايما، كيحط فيه دواء مهدئ بجرعه كبيره باش يقتلها باش ما تاذي حتى واحد. كيشربوا بجوجهم المشروب وكيغطيها باش تنعس. من بعد كيتصل بانجيلا وكيحكي لها كل شيء، ولكن ما كتيقوش. فعلا راه هادشي راه ما يمكنش انه يتيقوا شي حد، حيت البنت كتبان بريئه، كتبان بان ما يمكنش انها دير هاد الفضائح كامله. كيقول لختو انجيلا انا كنعتذر على هادشي اللي غادي ندير، راه ما عندوش حل اخر. ولكن ايما كتدخل عنده الغرفه وكتحط المسدس في يده وكتخليه يتيري على راسو،
ولكن لحسن الحظ الرصاصه كتجي في المخده. كيفيق ديفيد وكيستغرب كيفاش ايما ما ماتتش، المفروض تكون ماتت بجرعه زائده، وكتقول له بلي راه بدلت الكؤوس وهو اللي شرب الدواء. كيحاول ياخذ منها المسدس ولكن المسدس كيطيح في الارض، وايما كتجري للحمام وكتعيط للبوليس وكتبكي عليهم بحرقه كيف ديما، وكتقول لهم بلي راه باها باغي يقتلها، اجي واعتقوني بالزربه. ديفيد كيهرس باب الحمام وكينيش بالمسدس عليها، ولكن الحارس وقف عليه وهز مكحله كيوقفو وكيطلب منه يرمي السلاح، ولكن ديفيد كان مصر ما سمعش لكلامه وكينيش عليها. يلاه بغا يتيري فيها، والحارس كيضربو بالنار وكيقتلو قدام بنته وهي كتفرج في باه وهو كيموت قدام عينيها. كيوصل البوليس وكتجي انجيلا لعند ايما وكتقول لها بلي باها ممكن يكون مريض نفسيا حيت يقدر يدير حاجه بحال هادي. ايما كتحضن عمتها بكل براءه وكتبتسم ابتسامه مخيفه من ورا ظهر عمتها حيت حققت كلشي اللي بغات بلا ما تخسر حتى حاجه. واخيرا انتهت القصه ديالنا. كنتمنى انها تعجبكم، ما تبخلوش عليا باللايكات ديالكم واشتركوا في القناه باش توصلوا كل جديد. والا كنتم مهتمين بالجزء الثاني ديال هذا الفيلم خليوه ليا في الكومونتير باش